بسم الله الرحمن الرحیم۔ अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं ओपीडिया यूट्यूब चैनल। اللهم اغفر أمة محمد. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم انصر أمة محمد. اللهم احفظ أمة محمد. اللهم اجمع أمة محمد. اللهم أصلح أمة محمد. اللهم فرج عن أمة محمد. اللهم اغفر أمة محمد. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم انصر أمة محمد. اللهم احفظ أمة محمد. اللهم اجمع أمة محمد. اللهم أصلح أمة محمد. اللهم فرج عن أمة محمد. اللهم اغفر أمة محمد. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم انصر أمة محمد. اللهم احفظ أمة محمد. اللهم اجمع أمة محمد. اللهم أصلح أمة محمد. اللهم فرج عن أمة محمد. اللهم اغفر أمة محمد. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم انصر أمة محمد. اللهم احفظ أمة محمد. اللهم اجمع أمة محمد. اللهم أصلح أمة محمد. اللهم فرج عن أمة محمد. اللهم اغفر أمة محمد. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم انصر أمة
أمة محمد اللهم احفظ أمة محمد اللهم اجمع أمة محمد اللهم أصلح أمة محمد اللهم فرج عن أمة محمد اللهم اغفر أمة محمد اللهم ارحم أمة محمد اللهم انصر أمة محمد اللهم احفظ أمة محمد اللهم اجمع أمة محمد اللهم أصلح أمة محمد اللهم فرج عن أمة محمد اللهم اغفر أمة محمد اللهم ارحم أمة محمد اللهم انصر أمة محمد اللهم احفظ أمة محمد اللهم اجمع أمة محمد اللهم أصلح أمة محمد اللهم فرج عن أمة محمد اللهم اغفر أمة محمد اللهم ارحم أمة محمد اللهم انصر أمة محمد اللهم احفظ أمة محمد اللهم اجمع أمة محمد اللهم أصلح أمة محمد اللهم فرج عن أمة محمد